As an Iraqi, I'd like to use my expertise in mathematics and physics to benefit my country, Iraq. And this isn't really something that's strange to Iraq. If you look at its history, all of the previous scientists in the Abbasid era and the previous eras that are of Iraqi descent have done so, and I hope to continue their legacy. اسمي حمزة السامرائي، أنا عراقي مقيم في أمريكا، ولاية فرجينيا، واهتماماتي بالفيزياء والرياضيات، وأنا بصف 12 إعدادي، هي آخر سنة بالإعدادية. كنت دائما أباوع على أينشتاين وستيفن هوكينج والفيزيائيين المشهورين. لما بديت بالمجال ال calculus المتقدم، اللي هو مجال كلش قريب للفيزياء الرياضية، في مثل النسبية وفيزياء الكم اللي هي quantum physics. كنت بالابتدائية، وهذا المواضيع typically بال college وبالبكالوريوس يدرسوها. ما كان عندي هواية مساعدة بهاي الشغلة بالتعليم بهاي المواضيع، والكتب اللي لقيتها كانت كلش غالية، بحيث توصل حتى الكتاب الاونلاين يوصل فوق $100، والكتب ما كانت تساعدني. الكاتبين مالتها عبالهم انه اني already عندي مدرسه او مدرس يعلمني هاي الشغلات، لكن أنا كنت وحدي، عمري كانت صغير، فحاولت أني أكتب كتاب بحيث أنه أنا أغير هاي الشغلة، بحيث إذا واحد مثلي يصير ويريد يتعلم أنه مو نفس المشكلة يصير عنده، وعنده كتاب يقدر يساعده ويتعلم منه. At his age, that this is beyond anything I've seen, witnessed, had experience with. He asked me to write a little bit about the book. And he had a date in mind, November 29th. He wanted it done before then because it was his 17th birthday, and that's what he wanted to do, is publish the book on his 17th birthday. Absolutely phenomenal. الكتاب هذا الهدف منه مو ماديا، بحيث انه اني السعر هذا الكتاب سويته كلش قليل، especially للدول النامية مثل الهند، بحيث بالهند الاونلاين الكتاب بسعر $6 او اقل. ال hard copy اللي هو ال physical copy سويته ب $20، فهذا السعر بس الطباعة والتصدير. الهدف لما كتبته انشر ال knowledge وانشر ال calculus بحيث اساعد هواية ناس. I think the nicest part is the conversational way that he presents the material, and it is far beyond where we are in BC calculus, multivariable calculus. It takes things accurately to a level that I don't think, certainly most students don't think that deeply about things. أصدرته قبل 3 شهور، وباليوم تقريبا 10 إلى 20 كتاب يبيع، بحيث هسه تقريبا 1500 كتاب انباع already. Hamza simplified the material in a way that is readable for anyone his age group or beyond, and his excitement comes through in every chapter, in every example. الكتاب كله أنا كتبته، لكن ال resources اللي عندي، كان عندي editor اسمها ستيفاني سيرسي، وكان عندي واحد مساعد اسمه فردوي أوفيديو فردوي، بروفيسور روماني، كتب كتاب مثل كتابي قبل 5 سنين تقريبا. فهذا البروفيسور برومانيا ساعدني بكتابة هذا الكتاب، بحيث انطاني feedback وانطاني comments على الكتاب لما كنت اكتبه، فحسن الكتاب النهائي. لما كنت بصف الثامن استلمت ال award for academic excellence من الرئيس الامريكي السابق باراك اوباما، وهذا في تقدير التفوق العلمي والاكاديمي بصف الثامن اللي كان عندي. عندي كم project اريد اسويه بالسنين الجاية، العلاقة بالكتاب وبالرياضيات والفيزياء. انا عندي page بالرياضيات في الانستغرام عندها فوق 50,000 follower، فاريد اكمل هاي ال page بالانستغرام لكن باللغة العربية، فاساعد الناس اللي ما يقدرون يحجون الانجليزي لكن لسه يريدون يتعلمون الرياضيات والفيزياء. ثانيا هذا الكتاب انه هو باللغة الانجليزية، دا اشتغل انه اترجمه للغة العربية وبغير اللغات على مود يصير متوفر لكل العالم، مو بس الناس اللي يحجون اللغة الانجليزية.